نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال ابن رجب رحمه الله تعالى: فأما كان وأخواتها فترفع الاسم وتنصب الخبر، وهي كان وأمسى وأصبح وأضحى وظل وبات وصار وليس وما زال وما فتح وما برح وما دام وما تصرف منها نحو كان ويكون وكن وأصبح ويصبح وأصبح. تقول: كان زيد قائما وليس عمرو شاخصا وما أشبه ذلك. وأما إن وأخواتها فإنها تنصب الاسم وترفع الخبر، وهي إن وأن وكأن ولكن وكأن وليت ولعل. تقول: إن زيدا قائم وليت عمرا شاخص وما أشبه ذلك. ومعنى إن وأن التوكيد، ولكن للاستدراك، وكأن للتشبيه، وليت للتمني، ولعل للترجي والتوقع. أحسنت. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن أجرم رحمه الله تعالى: وأما إن وأخواتها فإنها تنصب الاسم وترفع الخبر. تنصب الاسم وترفع. نعم. وهي إن وأن ولكن وكأن وليت ولعل. تقول: إن زيدا قائم وليس عمرا شاخص وليت عمرا شاخص وما أشبه ذلك. ومعنى إن وأن للتوكيد، ولكن للاستدراك، وكأن للتشبيه، وليت للتمني، ولعل للترجي والتوقع. نعم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الذي يعرف في حركات 4 أنواع: التثنية وجمع المذكر السالم، والأسماء 5، والأفعال 5، وهي يفعلان ويفعلون وتفعيل. فأما التثنية فترفع بالألف وتخفض بالياء. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وينصب ويخفض بالياء. وأما الأسماء 5 فترفع بالواو وتنصب بالألف وتخفض بالياء. وأما الأفعال 5 فترفع بثبوت النون وتنصب وتجزم بحذفها. نعم. تفضل اقرأ. نعم. اقرأ شيخ حسن لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: وأما الياء فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الأسماء 5، وفي التثنية والجمع. وأقول للياء 3 مواضع تكون في كل واحد منها 3 مواضع. نعم. تكون في كل واحد منها دالة على أن الاسم مخفوض. الموضع الأول الأسماء 5، وقد عرفتها وعرفت شروط إعرابها مما سبق، وذلك نحو سلم على أبيك صباح كل يوم، ونحو لا ترفع صوتك على صوت أخيك الأكبر، ونحو لا تكون محبا لذي المال إلا أن يكون مؤدبا. فكل من أبيك وأخيك وذي المال مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الياء. والقاف في الأولين ضمير المخاطب، وهي مضاف إليه مبني على الفتح في محل خفض. وكلمة المال في المثال الثالث مضاف إليه أيضا مجرور بالكسرة الظاهرة. والموضع الثاني المثنى،
وذلك نهو انظر إلى الجنديين، ونهو سلم على صديقين، فكل من الجنديين والصادقين مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الياء المفتوح ما قبلها المقصور وعلامة خفضه الياء، وعلامة خفضه الياء المفتوح ما قبلها المقصور ما بعدها، فكل من الجنديين والصادقين أو الصادقين والصديقين يا عليك والصديقين مثنى لأنه دال على اثنين. الموضع الثالث جمع مذكر السالم، نحو رضيت عن البكرين، ونحو نظرت إلى المسلمين الخاشعين، فكل من البكرين والمسلمين مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الياء المقصور ما قبلها المفتوح ما بعدها، فكل منهما جمع مذكر سالم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما الياء فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الأسماء الخمسة، وفي التثنية والجمع. لازلنا في الخفض، وبعد ذكر العلامة الأصلية له وهي الكسرة ذكر ما ينوب عنها، وهنا الياء تنوب عن الكسرة في الخفض في 3 مواضع. موضع الأول الأسماء الخمسة، وهي ما سبق درسه، وهي أبوك وأخوك وفوك وحموك وذو مال. فهذه الأسماء الخمسة خفضها بالياء، تخفض بالياء، فتقول نظرت إلى أبيك، فأبيك هنا من الأسماء الخمسة مخفوض لأنه سبقه حرف الجر، وعلامة خفضه الياء نيابة عن الكسرة. أبيك، والكاف ضمير مخاطب مبني على الفتح في محل خفض لأنه أبي مضاف والكاف مضاف إليه. فهذا الموضع الأول من ما يخفض بالياء نيابة عن كسرة، الأسماء الخمسة التي عرفناها. وفي التثنية كذلك، يعني المثنى يخفض بالياء نيابة عن الكسرة، فتقول مررت على الطالبين. الطالبين هنا مثنى مجرور، وعلامة جره الياء لأنه نيابة عن الكسرة، إنه مثنى، فالمثنى يجر بالياء. تقول مررت على الطالبين. وكذلك في الجمع، جمع المذكر السالم أيضا يخفض بالياء نيابة عن فتحة، فتقول مررت على المدرسين. فالمدرسين جمع مذكر سالم مخفوض، وعلامة خفضه الياء لأنه سبق بحرف الجر. فهذه 3 مواضع من مواضع الخفض، من مواضع نيابة الياء عن الكسرة.
تنوب الياء عن الكسرة في هذه المواضع الثلاثة. والمثنى والجمع المذكر السالم يفترقان عند الخفض بأن المثنى نونه مكسورة دائما. إذا مررت على الطالبين مكسورة دائما، وما قبل الياء مفتوح طالبين. والجمع جمع المذكر السالم مررت على المدرسين النون مفتوحة دائما، وما قبلها مفتوح. المدرسي لا مكسور مع عكس المثنى. فهنا يتبين لك الفرق، مع أن قد يتشابه يعني في الكتابة يتشابه المثنى بالجمع، فتفرقه بهذين القيدين. النون في المثنى مكسورة، والنون في جمع المذكر السالم مفتوحة، وما قبل النون ما قبل الياء في المثنى مفتوح في المثنى، مكسور في الجمع. واضح؟ فانتبه لهذا. فهذه هي المواضع الثلاثة التي تكون الياء نائبة عن كسرة فيها في الأسماء الخمسة، وفي المثنى، وفي جمع المذكر السالم. واضح؟ في سؤال؟ نذهب إلى التطبيق. واضح يا نوح؟ نعم. نعم، اقرأ. في شيء مكلف فيه أنت عبد العزيز بالبحث؟ ترى ننساك. أشوف. المفروض تسجل على هنا مسجلة هذا راجع. أجل ليش تأخر؟ المفروض أنت اللي تذكرنا. ما هو؟ عطنا وش انت ذكرت يا شيخ، كنت قلت لي ابحث في البداية، بس انت اللي ارسلت لي فيما بعد. ما هو؟ عن غراب الأعصم. الغراب الأعصمين صحيح. صار الأسود الذي فيه بياض ولا لا؟ ايه، اقرأ جزء منه. اقرأ. وين مر معنا غراب الأعصم؟ يعني أنا قلت استشهدت بحديث بيت ذهب ذهني إلى أنه بها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب. ايش؟ لا مو الأعصمي، الأسحمي. أنا قلت الأعصمي شديد السواد. إيه. أنا قلت الأعصمي مو بالأعصمي. بس بنفس المعنى. الأسحمي هي بنفس المعنى. لا، أسحم. الأسحم إيه، والأعصم بنفس المعنى. لا، الأعصم إيه الذي في جناحه في رجليه بياض أو جناحه بياض. عادة الغراب أسود دائما،
لكن قد يأتي فيه بياض فيسمى الأعصم. هذه الأعصم الأعصم فيها بياض. فيها بياض. الأسود الأسحم هو الأسود. أنا أخطأت. أنا سجلت سديد. لا غيرها. هذا الذي. والغراب الأعصم الذي في جناحه ريشة بيضاء. هذا هو. هذا هو. لأن جناح الطائر بمنزلة اليد له. ويقال هذا كقولهم الأبلق العقوق وبيض الأنوق لكل شيء يعز وجوده. وفي الحديث المرأة الصالحة كالغراب الأعصم. قيل يا رسول الله هم الغراب الأعصم؟ قال الذي إحدى رجليه بيضاء. ايش معنى المرأة الصالحة كالغراب الأعصم؟ هل هي في السواد؟ لا. ولا ايش؟ البياض على البياض في لا وش ما ضربوا المثل فيها؟ تميزها او ايش؟ صحيح تميزها، بس في شيء ادق من هذا، في ندرتها. الغراب دائما اسود، نادر ياتي اعصم، فيقول يعني فالمرأة الصالحة قليلة، زي ما يقال يعني هذا نادر قليل. نعم. تقول رجله بيضاء كذلك رجل. ايه رجله وجناحه يعني فيه بياض. الغراب اسود في الغالب، لكن قد ياتي غراب فيه بياض فيسمى اعصم. حتى قيل ان يسمى الاعصم غير الغراب، يعني شو اسمه الغزال او شيء من القبيل. مذكور عندك ولا لا؟ ايه نعم. إيه ولذلك قيل الأعاجم حمر لغلبة البياض ألوانهم، وأما العصمة فهي البياض بذراع الغزال والوعد. يقال أعصم بين العصم بين العصم. أعصم بين العصم. والاسم العصمة. قال ابن الأعرابي العصمة من ذوات الظلف في اليدين، ومن الغراب في الساقين، وقد تكون العصمة في الخيل. نعم. قال غيلان الربعي قد لحقت عصمتها بالأطباء من شدة الركض وخلج الأنساء. أراد موضع عصمتها. قال أبو عبيدة في العصمة في الخيل قال إذا كان البياض بيديه دون رجليه فهو أعصم، فإذا كان بإحدى يديه دون الأخرى قل أو كثر قيل أعصم اليمنى أو اليسرى. نعم، يعني العصم ليس يطلق ليس على الغراب فقط، على الخيل وعلى الغزال إذا كان فيه بياض. البياض اليسير في الخيل أو البياض اليسير في الغزال أو البياض اليسير في الغراب على الأعصم. فأنا قلت السواد شديد فيها، أما الأسحم شديد السواد هذا اللي في البيت، اللي أنا بالي أنه الأعصم. بها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحمي. الغراب الأسحمي يعني الأسود. ويعني هذا يدل على أن العرب تفضل إيش من الألوان الإبل؟ السود. هذا الأفضل عند العرب. ما أدري عاد هو الآن عند أصحاب الإبل يسمونه ظاهر الفحل، أو يسمونه جمعهم يسمونه المجاهيم، يسمونها المجاهيم السود. المجاهيم السود يفضلونها أظن. المقصود أنه عند العرب الأوائل الإبل السود مرغوبة محبوبة. نعم. وهذا الذي أشار إليه بيت العنتر، بها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحمي، مو بالأعصمي. أنا ذهب ذهني إنه الأعصم. طيب نقرأ. اقرأ. في شيء ثاني عندك؟ لا ما في شيء. طيب يلا تفضل اقرأ عشان الوقت. وين صفحة كم؟ هذه قصة قدوم 15. هذه قصة قدوم إبراهيم. نعم تفضل. هذه هي قصة قدوم إبراهيم وهاجر وابنهما إسماعيل عليهم الصلاة والسلام. وهذه هي بداية الكعبة المشرفة التي أمر الله ببنائها. وفي ذلك يقول سبحانه وتعالى: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. حسبك. وين وقفنا في وين وقفنا؟ ها؟ 10 صفحة إيه. 10 إيه. ومعه ابنه. وين؟ السطر الثاني على طول ومعه ابنه. ومعه ابنه. يلا اقرأ يا عبد العزيز. مع حرف لا يصلح معه دليل الاسم ولا لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. مع مع هل هو اسم ولا فعل ولا حرف؟ كيف عرفت؟ ومن معه إن جاء محمد ومن معه محمد ومن اللي هي بمعنى الذين معه يعني إيه. الذين معه، لكن مع هل هي اسم ولا فعل ولا حرف؟ مع ياسر الشيخ مرضنا الشيخ من قبل يعني. معا يعني اسم يعني معا. اي نعم. يأتي معا. ايه أحسنت. يعني يدخل على التنوين معا. نعم. فإذا معا مع اسم ومضاف والهامة نعم ليست حرف. طيب ومعه ابنه. نعم ابنه يا نوح. كيف عرفت؟ ليس ها؟ ابنه الابن هو يقول الالف واللام. الابن. وتقول من ابنه وإلى ابنه. الابن. ايش معنى ابن يا نوح؟ ابني الولد. نعم. نعم. وهي ابن هذه هي تدل على ايش؟ ذكورية. ها؟ ذكورية. اي للولد الذكر وابنه للمؤنث وولد لكليهما. الولد لكليهما. يوصيكم الله في أولادكم. والابن يعني يأتي كثيرا في الأسماء، يعني لما تقول فلان ابن فلان أو تكتب اسمك فلا ينبغي أن يكتب قال مثلا عبد العزيز مصطفى. ها؟ ما يصح. هذا خطأ. لازم تضع ابن، تقول العزيز ابن مصطفى. واضح؟ هذا يخطئ فيه كثير من الناس. ثم أيضا مما يقع فيه الخطأ كثيرا أن الذين يقرؤون الأسماء يغفلون الألف هنا، فيقولون مثلا
عبد العزيز بن مصطفى. بن هذا غلط شديد فاحش. ابن، لكنها لما بالاصطلاح الإملائي إذا كانت بين اسمين بين علمين أحدهما أب للآخر، يعني الثاني أب للآخر، أبوه المباشر، ما هو جده أو عائلته. عبد العزيز بن باز تحط ألف. لماذا؟ لأن باز هنا العائلة وليس الأب المباشر. إذا كان بين علمين أحدهما أو الآخر أب للأول فإنه لا تكتب الألف هنا، وإنما تنطق. الذي يقع فيه الخطأ الكثير عند الناس أنهم إذا كانت غير مكتوبة لا ينطقونها، فيقولون محمد بن هذه غلط. ما في بن، إنما ابن. فهنا ابن ومعه ابنه، وهي همزة إيش؟ وصل، ليست همزة قطع، ويخطئ من يقطعها. طيب، ومعه ابنه الحارث. أيوة يا عبد المجيد. أيه اسم. كيف عرفت؟ نعم، دخول الألف واللام. طيب، ما موضعها من الإعراب؟ إيه مرفوع، بس ما إيه لماذا رفع؟ أيوة، من الحارث، ومع ابنه الحارث من ابن. طيب، ما موضع ابنه؟ ابنه الحارث معه. ايه، ابنه الحارث معه. ايه، ابنه يصير ايش؟ مبتدأ، ومعه في موضع معه خبر مقدم، يعني ها، لأنه ظرف. ايه، يعني تقدم الخبر على المبتدأ. أصله ابن الحارث معه. طيب، ابن عبد المطلب. ابن، ما هو بن عبد المطلب. هذه مكتوبة بن صح، لأنها بين علمين أحدهما أب للآخر. طيب، ابن هنا ابن يا نوح كما قلت، ها، اسم. وعبد المطلب يا عبد العزيز الصغير، عبد المطلب، ها، فكر، ها، ارفع عنك هذا عشان ما تنام. نعم، عبد المطلب. وين محمد؟ محمد عنده اختبار. ايه، ايوه عبد المجيد. عبد المطلب اسم. احسنت. ونقف على هذا عشان الوقت. ها.